السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم خوتي خواتاتي؟ مرحبا بكم عند شيوات ام احمد. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وهنا رانا قاضبين الطريق ورايحين من بعد ان شاء الله ندخلوا للكوزينه نديروا الطعام. هذا اليوم الجمعة، ان شاء الله جمعه مباركة. هيا هنا دخلنا الكوزينة، لقينا هذا الروينه دايرة كيما هكا. معليش، قبل ما نبداو نقو الغاز، خاطر انا ما نجمش يجيني الطياب والغاز موسخ، يليق نقية. نسرع لكم الفيديو باش ما تكرهوش، خاطر الفيديو طويل شوية. وكاع تعرفوا ديروا الطعام، كاع على بالي كاع فحلات وتعرفوا ديروا الطعام، كل وحده وطريقتها. كي راكم خواتاتي؟ مرحبا بكم. بغيت نعطيكم نصيحة في سبيل الله، بفعل السن وتجربة في الحياة وكاع نعطي لخواتاتي. قال له واحد، قال له علاه بكري مواتنا كانوا ماشي قاريات ومشي فاهمات وعلموا جيل ما شاء الله، ردونا نساء، المراة مراة والراجل راجل. علاه؟ تربيه، اخلاق. علاه؟ وعلاه دروك امهاتنا راهم قاريات، الامهات راهم قاريات تبارك الله، واعيات يفهموا. ايو وهذا الجيل داير كيما هكا، اين يكمن الخلل خوتي خواتاتي؟ ما عرفناش والله ما عرفنا. est-ce que في المراة اللي تخدم وتخلي ولادها يتعلموا من الهاتف يطلع كيما هكا؟ جمعوا مع ولادكم خواتاتي، جمعوا مع ولادكم وصاحبوا بناتكم. ما تخليش بنتك تصاحب برا، ما تخليش بنتك تصاحب الشيرات برا، خاطش قالك الصاحب ساحب. صاحبي بنتك وما تزيريش عليها، parce que انتي من جيل وهي من جيل. خليها ديرك صاحبتها، خليها ما تخافش منك، خليها تحكي لك كاع الشيء اللي عندها كاع. الا خافت من بوها انتي ما يليقش تخاف منك، parce que الا خافت منك انتي ça y est. لا، صاحبي ولادك، جمعي معاهم، اعطيهم حقهم من التربية. يليق تكون بيناتكم لغة الحوار. شايله الحاجة اللي ضراتك، شايله الحاجة اللي ماهيش عجباتك، باش تعرفي شا عنده وتعرفي شا عندها. كيما هكا هاد الجيل كيما هكا يليق له. ما تخليش ولدك يخاف منك وما تخليش بنتك تخاف منك، لاخاطرش الا خافت منك تولي دير صوالح في السر، وهذوك الصوالح تاع السر واعرين. هذه نصيحة لخواتاتي، لبنياتي، لصحاباتي، الأم اللي راهم أمهات جدد، اللي عندهم وليدات وعندهم بنيات وراهم خايفين عليهم. ما تلهيش بالتليفون وتخلي الولد يكبر على حل شعره والبنت تكبر على حل شعرها. بلا ما نهضروا على هذيك اللي تخدم برا، هذيك اللي تخدم برا مسكينه، هذيك راهي تضحي، هذيك ما عندهاش الوقت باش تجمع، ما عندهاش. هذيك راهي تجري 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 تجري، غير تجري غير تجري غير تجري، على بالك غير ديري ديك ديري ديك ديري ديك، وراهي وفي الطريق راهي مضحيه باشياء كثيرة بزاف بلا ما تعبى. نهار اللي تعبى يا ربي تلقاها طفرت، يا ربي يليق تضحي باشياء، يليق ما تقولي ليش زعما وحده تخدم صايبتها كاملة من كل شيء، هذه كاع ما كاش، يليق تضحي. هذه نصيحة لكم خواتاتي، واعتبروني اختكم الكبيرة، اعتبروني امكم، اعتبروني صاحبتكم، اعتبروني كيما بغيتو. الكلمة الطيبة تاني صدقه، صدقه ماشي غير بالدراهم، صدقه الكلمة الطيبة، الفعل الطيب، انك ما تاديش الناس، ما تاسيش عورات الناس، الستري اللي حاجة اللي شفتيها ستريها، هذيك تاني صدقه، هذيك صدقه وكبيره كبيرة على اللي تصدقيها بالدراهم. صدقه ماشي تاع الدراهم. هنا نقيت كلشي خواتاتي. ايا راني غير نجري، شتو كي راني ناكتيفي. ها بالسيف يليق كيما هكا. الجمعة ملي تدخلي الكوزينة ما تخرجيش. قالك الزعيم ديري لنا الطعام، بغا الطعام، ها واش باغي نديرو له. ها بالسيف قالك نمشي نشم ريحه الطعام، انا يجي في قلبي الطعام، يموت على الطعام. حنا كيما هكا نهار الجمعة كاع 99% من البيوت الجزائرية يديروا الطعام، هذه عادة عندنا. طعام صداقه نهار الجمعة، ما مديريه لدارك ديريه لولادك صداقه. والطعام النعمة تبغي اللمة، que ce soit طعام ولا بركوكس ولا شخشوخه ولا الرشته ولا يبغوا اللمة. هنايا كنت ندير في les épices في البقالات هادو، غسلتهم راني ندير فيهم les épices غير شوية شوية. جاب تنخرج ونشري. كي عارفه الراجل كي تقولي له شري حاجة مش كيما مين تشريها نتيا، والله العظيم. هنايا درت واحد الطعام خواتاتي، اقسم بالله ماني نشكر في روحي، جاك العسل مرة بين فمكم. شهيت خواتاتي في الجنة، شهيت خواتاتي في الجنة. مصابكم معايا وتاكلوه. ندير قصعة كبيرة ان شاء الله ونعرضكم نهار اللي نحلي المشكل تاع القناة، ندير قصعة كبيرة تاع طعام ونعرضكم. اقسم بالله على هلا عادي. هيا المرقة ديري فيه السمن في الاول، ديري فيه السمن. انا ماشي هذاك تاع البوقال، شريتي تاع القابصه. ديري فيه السمن قبل ما تفوريه، انا نفوريه زوج خطرات. ايوا فورية، من بعد كي تعاودي تطفير الزوجة ديري الدهان. تعرفي يجيك واحد الطعام يفوت غير وحده. هنا درت الزبيب فوقه، خاطش الزعيم يبغي الزبيب. هي الكابويه، كروطه، حمص. جاء واحد الطعام تقوليها كي تاكليه في العسل، حوحو شكار روحو. يا اختي هم ما نشكروش روحنا، شكون يشكرنا؟ هيا ها ولا وجد، ها ولا الطعام وجد خواتاتي. هاي اتفضلوا باللبن والبيض. هيا داير كيما تاع الوعده، في بلاصة التمر درت الزبيب. هاي هيا رواحوا تاكلوا، رواحوا. اللي بغى الطعام تجي عند شيوات ام احمد، مرحبا بها. راني نفرغ لهم في اللبن. هيا اللي راه يجي عندنا تجي تاكل كل جمعه كيما هكا ان شاء الله. هيا هنايا رحنا لواحد ال supérette، هذه ال supérette تاع ميرا، جاية في غموراسن. رحت شريت واحد الصويلحات. سمحوا لي الفيديو جا كيما هكا تاع ال supérette، خاطش الزعيم قال لي ما تصوريش، ما بغاش. يا حبيبتي ولينا نصورو خيانة عليه انا وبنتي، غير سكتي نخلوه بالكروسه من هي ونروحو من نصورو عندك المواعين. انا نروحي للمواعين عندك كشابين المواعين. يا حبيبتي ما قديني نشري السلعة، ما قدني نشري مواعين، ما قدني. حنا كاع نبغو المواعين، حنا النساء ما عرفت علاه نبغو المواعين، ما عرفت علاه فينا هذيك الدودة تاع المواعين. زعما ما لقى عندك المواعين وتروحي تشوفي المواعين، والله العظيم لا نموت عليهم. عندك مقلك الشابة هذيك ما تحصلش. قلت ان شاء الله كي قرب رمضان نشريها بيها ببلاحه. عندك هنايا السكريه تاع ال flan، هذه تاع الماء يشربوا فيها الماء، حسبتها بال tuyau بغيت نشريها، هي مين لقيتيها فيها هذا الاخر، هي قلت ما نشريهاش. بغيت نشريها لبنتي تديها معاها في الجامعة مسكينه باش تشرب الماء. هي قالت لي لا ماما ما يشقاش، عندك كل خير محطوط والله العظيم، كي على دراهمك. جاية في غمراسن اللي في وهران يعرفوها، ميرا تبيع رخيص، والله لا تبيع رخيص. عندك السكريات، les bonbonnières هادو تاع ال flan. عندك تقول لي حطي حطي، بغيت نشري هذا ولقيته مشقوم من الفم، حاطينه هي زواق وقيله، ولقيته مهرس شباب فيه القهوة وفيه. بنت كي هذه ما عرفتش هذه سكريه ولا ما نعرفت شي حطوا فيها. الله كبر الحق. فناجيل تيرمويات، هادو تيرمو تدي فيها قهوة هكا على برا ولا هادي تاني. عندك هادو الترمويات الشابين تاع القهوة والحليب، علامة بال doré بال noir وال doré، روعة. واحد المواعين حاطينهم. عندك هنا رفدت البيدو، قالت لي هذا البيدو تاع باب الحارة، شباب تاع حديد original. هادي مراية تاع الصغار. عندك les moules تاع القلب، القدور، الكساكيس، علامة. خالتي تقولي ما نخرج، والله لو خرجوا فيا بالسيف. شينا واحد الصويلحات تكون نوريه لكم، كانوا خاصيني واحد الصوالح في الدار، قلت والله نروح نشريهم. عندك هنا les détergents، produits تاع النقا وكاع تاع الريحة، كل خير كاين، كل خير. اللي تبكي عليها تلقاها، كي على دراهمك اللي تحوسي عليها تلقاها. انت كاينه ايزيس. انا نبغي بينغو، شريت بينغو. اوه نبغي رغوي هذا، على ما شريت من الكبيرة باش ما نضلش نشري كبيرة وتنقصي فيها. بعد شريت الاخر فورس اكسبريس باش نقي به الكوشة والغاز، ينقي علامة فورس اكسبريس. هنايا راني مخليه الزعيم ملهيه وراني نصور بالخيانة. قال لي ما تصوريش، قال لي لا تصوري ما ندخلش معاك. راك عارفه عندك شريت فورس اكسبريس هنايا، راني انا وبنتي مخليناه ملهيه قارح. هيا وهادو الصوالح اللي شريتهم ها هما، لا شريت هرده تاع صوالح. جيت غير نضحك، جيت نزعق، تعرفي لقيت روحي خسره البقرة وبنتها. معليش خاطره في بو زمان. ايوا شريت، غادي نوريكم زعما بالحاجة تبغوا تشرو ولا نعطيكم افكار هكا، راكي عارفه حنا نسا des fois الحاجة كاع تكون دايرة. قلت لك كي تشوفي صاحبتك شراتها هي تشريها. شريت هذا جامبو بالبوقال، شوفي بوقال فيه 100 وحده ب60,000 تاع الدجاج، تزيديش كاع تشري. علامة 60 mille سومة 100 دورو الحبة، انا موالف نشريه 2000. شريت هذا فرماج تاع الساندويتش cheesy، شريت La Vache qui rit، شريت هذه la crème fraîche maître préparation culinaire شابه تاني. هذه تاع الطبخ، تجي في les gratins، تجي في كلشي. شريت هذا فرماج تاني دوب تاع نابولي شباب، تعرفي كي يدوب فوق البيتزا علامة، فوق les gratins وكاع. شريت هذا الشاي تاع الراقيم، لاتاي تاع الراقيم تاني شباب، يبيعوا la bonne qualité، الحاجة الشابة ورخيصه en même temps، والله لا رخيصة. شريت هذا السميد رقيق تاع سوسيمي تاني مليح للمسمن للرقاق اي حاجة، داير كي حال طمره. شريت الاخرى شوربة تاع البركة vermicelle. شريت الفرينة، هذه فرينه تاع سفينة. شريت زوج بايط. ايوا شريت قبصه مقارون، حنا نبغوا les pâtes ونبغوا. شريت هذه تاع les sandwichs باش بنتي بغات تدي فيها مسكينه les sandwichs للجامعة وكاع. شريت هذه تاع الديول تاع جداتي تاني شابين، ما يزقو ما والو، ماشي يابسين شابين، ديري بهم البوراك وديري. ايوا ايش تاني راني غير شوية نوريكم. شريت هذا خبز اللب pain de mie تاني، شريت زوج بايط، هذا مليح للقهوة الساندويتش الصباح، ديري معاه confiture، ديري grillé pain grillé وديري معاه confiture ولا دهان ولا. شريت هذا خبز تورتيلا تاني، ديري به طاكوس ولا. اي شريت هذا jus تاع الليم شربات، كي تبغي ديري كارانتيكا. شريت هاد التشينه، تشينه تاع التشينه، jus تاع تشينه، هو تاع تشينه سموه تشينه. شريت ال jus تاع تشينه ايا، وشريت هذه قرعه تاع بينغو من الكبيرة، تشد لك تاني رغوي علامة، يغسل غاية المواعين فيه ريحه شابه. شريت Force Express اللي وريتها لكم. شريت هذا تاع اللايف تاع adoucissant تاع الريحة، يطلق الريحة في القش، ديري في الماء la machine à laver. ايوا شريت هاد الحبال تاني ملاح، كم عارفين حنا نسا كي دايرين. شريت هادي تاع وافا ورق النشاف. ايا وشريت lingettes لبنتي بغات تشريها. شريت paquet حليب، واحد حليب كونديا تاني يبيعوه 12 mille. هذا تشيزي تاني شريت زوج تاع les boîtes. هنا هادي شيبس شريتها بنتي، تبغي شيبس. هذا فرماج طلي، السكر، عاود بطة الشاي.